لكل أكلة حكاية، ولكل أكلة معنى. وأصل ومعنى كلمة الكسكسي هي حبوب القمح الصغيرة. كل بلد بتقدم الكسكسي بطريقة مختلفة، منها اللي بتحبه بالعسل وبيتقدم على إنه من أشهر الحلويات على السفرة الفرنسية، بياكلوه بالعسل أو بالسكر أو باللبن، ومنهم اللي بياكلوه كوجبة أساسية جنب اللحمة والفراخ، وده اللي احنا هنعمله النهاردة مع بعض. الأكلة دي طعمها حلو جدا وسريعة قوي، مش بتاخد وقت مننا خالص. يلا بينا نبدأ ونشوف هنعملها ازاي مع بعض. معانا مكعبات من اللحمة مقطعينها صغير بالشكل ده، والتوابل اللي هنحتاجها معلقة صغيرة من كل حاجة: ورق لوري وحبهان مطحون معلقة صغيرة، وقرنفل مطحون، جنزبيل وعود قرفة وملح وسكر وفلفل أسمر. وهنحتاج كمان بصلة كبيرة مقطعينها قطع كده وجزء منها مفروم، وتوم مفروم، توم فريش هنضيف معلقة من السمنة البلدي على النار ومعاهم كام حباية مستكة. أول ما هتسيح معانا هنضيف مكعبات اللحمة بالشكل ده، هنشوحها من كل الجوانب تاخد بس لون معانا، وبعدين هننزل بالتوابل بتاعتنا برضو نشوحها، مش هتاخد وقت كبير، وبعدين هنضيف لهم المية المغلية ونهدي النار خالص ونسيبها تستوي وتتسبك تبقى دايبة خالص اللحمة، علشان هنحتاج المرقة بتاعتنا. نفس الكلام في صدور الفراخ، هنجيب معلقة من الزبدة أو السمنة البلدي على النار، وهنضيف كده صدور الفراخ زي ما حضراتكم شايفين، هنشوحها برضو كويس قوي من كل الجوانب، وبعدين هنضيف التوابل، هنشوحها وهنضيف لها المية السخنة ونسيبها لحد ما تعمل شوربة كويسة قوي، عشان هنحتاج الشوربة بتاعتها. نيجي بقى للمهم ونعمل الكسكسي مع بعض. هنجيب معلقتين من السمنة البلدي كبار على النار، أول ما هيسخنوا هنضيف شوربة المرقة اللي عملناها مع بعض، اللحمة أو الفراخ زي ما حضراتكم تحبوا بالظبط حسب الرغبة.
أول ما هتغلي معانا الشوربة بالشكل ده هنطفي النار خالص وهنبدأ نضيف الكسكسي بتاعنا. هو بيكون في أكياس جاهزة في أي سوبر ماركت، هنضيفه. وعايزة بس حضراتكم تشوفوا معايا هنضيفه لحد ما نوصل لأنهي مرحلة. أنا مش عايزة الشوربة تكون عايمة على الوش، عايزاها تكون أقل سنتي أو حاجة كده، يعني يعني مش عايزاها تبقى غرقانة عشان ما يعجنش مننا. شايفين حضراتكم أنا بضيف هنا أهو. أيوة أنا عايزاه بالشكل ده كده بالظبط. شايفين الشوربة واصلة لحد فين بالظبط كده. هقفل عليه 15 دقيقة، هنقفل عليه كويس قوي وبس كده. هنضيف هنا معلقة من الصلصة أو عصير الطماطم زي ما حضراتكم تحبوا لشوربة الفراخ بتاعتنا وشوربة اللحمة كمان، وهنسيب الاتنين يتسبكوا على النار كويس قوي. وبعد ربع ساعة هنفتح على الكسكسي بتاعنا، هيطلع بالشكل اللي يجنن ده، هيطلع مفلفل وطعم الشوربة واضح جدا فيه لو الشوربة بتاعتنا مخدومة كويس زي ما عملناها مع بعض، والزبدة أو السمنة البلدي. هيعجبكم جدا وأكلة سريعة قوي قوي. هنقدمها مع اللحمة بالصلصة والفراخ بالصلصة زي ما حضراتكم تحبوا. جربوها وأنا متأكدة إنها تعجبكم. تابعونا دايما على طعمها إيه، لسه عندنا وصفات حلوة كتيرة ليكم.